فوز الزمالك على نادي الشرطة الكيني بهدف جميل قوي لعبد الله السعيد، بس اداء دفاعي واداء اجمالي وحش قوي لنادي الزمالك، مش بالكفاءة المطلوبة ولا المنتظرة منه. نادي الزمالك يخش في صفقة النادي الاهلي محتاجها جدا او بينافس عليها، صفقة مهاجم قوي، وبيكلم نادي هاتاي سبورت رسميا على اللاعب. الجناح الجديد للنادي الاهلي اللي ظهر والمهاجم الجديد برضه اللي ظهر، اخر الاخبار في انتقالات والصفقات الجديدة اللي ظهرت للنادي الاهلي. قبل ما نبتدي ما تنساش تصلي على النبي وتشير الفيديو وتشترك في القناة لو انت مش مشترك عشان يوصلك كل جديد، وما تنساش احنا مستمرين بدعمك، فاللايك مهم جدا هتساعدنا بيه ان احنا نكمل. نادي الزمالك النهارده كسب 1-0 نادي الشرطة الكيني، كان اداء صراحة مش افضل حاجة خالص ولا المنتظر منه قدام نادي مش بالاقوى ومش من النادي القوي اللي يبقى ند كافي لنادي الزمالك. النادي الشرطه الكيني كان تقريبا في كل الهجمات وعمل هجمات خطيره على نادي الزمالك، بس نادي الزمالك قدر يحسم الماتش كله بهدف في الدقيقه 45 او الوقت الاضافي كمان بعد الدقيقه 45، باسيست حلو قوي من زيزو لعبد الله السعيد اللي متخصص صراحه، اللي لسه بعيد ايامه الحلوه، وتسديده في الثمانيه تحفه من عبد الله السعيد. فنادي الزمالك يكسب 1-0، اي نعم حصل على المطلوب من الماتش ولسه في بدايه موسم وبرضه اللعيبه ما ارتاحتش بشكل كافي، بس الشكل العام لنادي الزمالك ما كانش احسن حاجه ولا المنتظر. طبعا نادي الزمالك كمان ظهر بالاطقم الجديده بتاعته من الشركه ذات الجديده، وبرضه في تعليقات كتيره من الجماهير، بس نادي الزمالك هيلعب المباراتين القادمتين ليه بالاطقم اللي هي مؤقته، لدرجه بس ايه او لغايه بس لما يحضر الاطقم الرسميه اللي هيلعب بيها السوبر قدام النادي الاهلي. تعليقات كبيره قوي على اللبس ومش معجبين بيه، وان طقم التدريب هو نفس طقم النادي المصري، وكلاشات كبيره قوي حاصله يعني من الجماهير مش مبسوطه بالكلام دوت، حاسه ان الموضوع مش بقيمه نادي الزمالك. طيب نادي الزمالك برضو ما شاء الله مش ساكت في الصفقات، ويكلم نادي هاتاي سبورت رسميا ويخش في صفقه ستراندبرج المهاجم السويدي اللي النادي الاهلي كان لسه بيتكلم عليه من ايام قريبه قوي، ونادي الزمالك حرفيا بيحاول يخش بكل نديه مع النادي الاهلي وعايز يكسب اكبر قدر من اللعيبه او الصفقات اللي ممكن يستفيد بيها من النادي الاهلي حسبيا، او يوصل نقطه ان هو انتصار على النادي الاهلي في الصفقات نفسيا حاجه كويسه لجماهيره. تفاصيل مهمه هتبقى نفسيا لجماهير نادي الزمالك واداره نادي الزمالك حاجه كويسه للفتره الجايه. نادي ال... على النقيض بقى النادي الاهلي على النقيض بقى النادي الاهلي القائمه بتاعته الماتش جرمها هي بكره ان شاء الله، ضمت صفقتين بس من الصفقات الجديده، هو يحيى عطيه الله ويوسف ايمن، دول الصفقتين اللي دخلوا. طبعا اصابه اشرف داري لسه قدامه 10 ايام على الاقل عشان يبقى جاهز لمباراه السوبر، فلسه ربنا يقومه بالسلامه ويكمل ويبقى موجود ويشارك ان شاء الله مع النادي الاهلي. مهم كل اللاعبين للفريقين يبقوا حاضرين وبقوه. طبعا النهارده اصابه محمد شحاته في نادي الزمالك برضو لسه ما تحددش موعد عودته، فبالتالي نتمنى الشفاء لكل اللاعبين. صفقات بقى النادي الاهلي بيتكلم مع ديبيس اوسو جناح نادي جوانج الصيني، فبالتالي النادي الاهلي هو جناح هولندي غاني، لعيب كويس، لعيب شويط، ستايله حلو قوي على فكره، في من ناحيه شيكابالا شويه بنفس ستايل وبيوسع نفسه كويس وشويط ولعيب حلو قوي وجناح مهاري جدا. بس الصفقه هتتم برضو الكلام كتير جدا، كلام كتير جدا، وبقى خلاص يعني مهما كانت حتى لو نسبه التوقعات صحيحه وفي عروض رسميه ومفاوضات، بس الناس خلاص من بعد بالرمضان الموضوع بقى وحش والناس ما بقتش متوقعه خلاص ان في حاجه هتتم او بتستبعد ان الامور تتم. لسه عندنا لغايه شهر اكتوبر اللي جاي سوق الانتقالات مفتوح اللي في الدوري المصري، وكمان ممكن تأيد في القائمه الثانيه قبل دور المجموعات في دوري ابطال افريقيا، فالنادي الاهلي يقدر يتعاقد بكل اريحيه. كمان عندنا تراوري مهاجم الدبابه لنادي مازيمبي الكونغولي، نادي الاهلي بيفاوض معاه رسميا برضه، لعيب عنده 23 سنه 181 سم وقوي بدنيا جدا. فانت بتتكلم في صفقتين لو تموا هيدعموا النادي الاهلي بشكل كويس قوي. في كلام ان بيرس تاو ممكن يطلع بيع نهائي او اعاره نادي سيفا سبور التركي في الايومين اللي موجودين. اي نعم لسه برضه الامور ما انتهتش ولسه في تفاوضات ماليه، بس وارد الخبر مهم جدا بالنسبه لبيرسي تاو ان هو يطلع، وحاجه كويسه هيفيد بيها النادي الاهلي، ممكن يتنازل عن بعض المستحقات النادي الاهلي يتنازل عن جزء. المهم الصفقه دي تطلع في يفضي مكانين للصفقتين اللي النادي الاهلي عايز يجيبهم، اللي هو ديبيس اوسو وهو تراوري مهاجم نادي مازيمبي. بس فباختصار النادي الاهلي قائمته برضه بقوه ضربه كامله، بعيدا عن انه مش كل الصفقات دخلت. النادي الاهلي طبيعي هيلعب الماتش بتاع بكره ان شاء الله، وغالبا بنسبه كبيره هيبقى الفوز للنادي الاهلي عشان يرجع القاهره مرتاح. نادي الزمالك برضه هيرجع بالسلامه على القاهره مرتاح ان شاء الله، ويلعب ماتش العوده وهو متقدم 1-0 في الذهاب، فالماتش يبقى يكون اريحيه اكتر ويقدم اداء احسن ان شاء الله في القاهره، بعيدا بقى عن تعب السفر وارهاق اللاعبين. والنادي الاهلي على المثل برضه اعتقد هيتوقع يعني هيفوز بنتيجه كويسه على نادي جورماهيا في ملعبه، وبعد كده هيرجع يكمل النتيجه والاداء في مصر.
النادي الاهلي طبعا داخل على السوبر هو والزمالك بعد الماتش اللي جاي في الكونفدراليه نادي الزمالك، وبعد ماتشين النادي الاهلي بتوع جورماهيا خلاص يبقى الماتش اللي جاي على طول هو ماتش السوبر للاهلي والزمالك يوم 27 في السعوديه، والتذاكر بالكامل اتباعت في اقل من 24 ساعه. الحكم اللي صور نهائي دوري ابطال اوروبا هو اللي هيصور المباراه. توقعات لماتش قوي جدا، يعني ما نتمنى اداء ما حصلش في السنين الاخيره من الفرقتين، ماتش كل الجماهير تتبسط بيه. في نهايه الحلقه اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتعمل شير، ولو انت مش مشترك في القناه تشترك عشان يوصلك كل جديد. كنتم مع استوديو الكوره، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.